سي بون. دونك كي ندير نعطي شي سيكول لي هذه درناها قبل كيف سي لا ميم شوز لهنا باش ما نديرش على بالي انا راح يعطي لي ان تيبل دونك لهنا سي با لا بان دونك لهنا سي با لا بان ندير ان تيبل وبعد ديسوسي ديريكتومون اكس ترين اكس تيست واي ترين واي تيست ولا y test égale à quoi? Égale à train test split la fonction هذيك ونباسيو فيها لي دوني تاعنا train test split entre parenthèses ديال et y هذو هما لي بارامتر اللي نفوتوهم هما لي دوني تاعنا x y درنا ديجا قبل x اسمحوا لي دقيقه برك اكس y بون لهنا كاين واحد الحاجه لازم نعرفوها هنا لا طاي تاع لونسومبل دونطرينمون بدا لا طاي تاعو نهزوه هي في لا براتيك نورمال نهزوه 75% لا براتيك 75% هو اكس ترين و y ترين دو بريفيرونس يكونوا هما دو بريفيرونس ولا اوبليغاتوارمون يكونوا هما الكبار 75% ولا 80%. دونك لهنا اذا هزينا 75% اوتوماتيكمون لهنا يكون 25% اكس تيست واذا هزينا 80% يكون 20%. هنا اكس تيست اكس ترين وهذه اكس تيست. داكور كيفاه نحطوا الاخر بار ديفو هو يدير 25%. دونك انا بغيت نسبيسيفي باش تعرفوا البارامتر هذا كيفاه بيرسوناليزا لهنا نديرو فيرغول ونديرو تيست سايز يعني راح نحدوا هنا اون فا ديتيرميني لا تاي دو اكس تيست نديرو 20%. ستادير كوا لهنا نديرو تيست سايز ايكال 0.2 ومن بعد نديرو كاين واحد البارامتر يسموه راندوم ستيت جو كروا ستيت نورمالمون راندوم ستيت ايكال لهنا تحطوا نامبورت كوا نجم واحد يدير 1 واحد يدير 1 2 3 واحد يدير 4 1 2 3 4 5 6 هذه على واه باسكو نتوما سيرمون شفتو من قبل في لي تيراج سور كيحطوا لي بول كيما هكا باش يهزوا لي باش يديروا لي تيراج سور باغ اكزومبل البروغرام تاع الفوتبال ولا تاع لي زيكيب هادو كيديروا لي جروب يبداو يحطوا لي بول كيما هكا يبداو يهزوا فيهم اوتوماتيكمون كيجي الاول كيجي باش يهز ما يهزش ديريكتومون واش يدير يخلطهم الساعه لي ميلونج ومن بعد يهز وحده الراندوم ستيت هذا خدمه تاعو هذه هي كش غادي يخلط لي دوني هذا يعني انا كنحط 1 2 3 4 5 6 راح نلقى y ترين باغ اكزومبل يبدا من 10 ويجي دوزيام يجي 2 الانديس يعني يحكي لي زانديس هذا 10 2 1 باغ اكزومبل 1 بعد 4 يجي واحد ثاني يدير كيما انا 1 2 3 4 5 6 راح يلقى ليشونتيون ديزيام ليشونتيون يلقاه الاول كيما انا بعد يلقى 10 2 1 4 بصح لو كان واحد ينحي 6 هذه صا ديبون يلقى لهنا 200 هنا 199 باسكو لا فاصون لي ميلونجا بهم لي بول هادو ماشي كيما لا فاصون تاعي انا يعني سي با لا ميم شوز انا قعدت نحرك بزاف وهو غير شويه برك واحد ما حركش خلاص وكذا هذه الراندوم ستيت هذه سي لا فاصون كيفاه ميلونجي لي دوني يعني هذه هي سي لا ميم بروسيدور اوكي دونك راندوم ستيت لهنا نهز نابورت كوا انا نخليها كيما هكا عجبتني 1 2 3 4 5 6 اوكي
نيكزيكوتي عندي ان بروبليم، عندي ان بروبليم ماشي هو test train test split singleton array 2 cannot be considered a valid collection. نحكي بلا بروبليم. سمحوا لي ما فهمتش انا داير هذا علاش نقري كلش. داكور كش ما صرا لنا سي بون راه بروبليم. فوالا نشوفوا دركا اكسترين واش فيه. شوفوا لهنا اكسترين بدا من 101 بعد 15 بعد 30 بعد شوفوا كيف خلط لي دوني لهنا باش فريمون يجيب حاجه تسمى باش ما يخليش لي دوني عندهم علاقه ببعضهم، يعني يخلطهم، يعني ما تكونش حاجه بري بروغرامي كما نقولوا. اوكي لهنا اكسترين نشوفوا اكس تيست فوالا هذا هو اكس تيست قداه فيه نفيريفيو قداه شاك اونسومبل قداه فيه برنت اكسترين الشيب 160. انا لي دوني تاوعي نشوف الساعه اكس جلوبال قداه فيها، اكس تاعي كامل قداه فيها برنت اكس شيب فيها 200 يعني فيها هكذا. هذه اكس، هذه ايكغيك، هذه تاع ترين تاع لونترينمون تاع لابرونتيساج، هذه فيها 200 اوبسيرفاسيون اي 3 فيوتشرز ولا 3 كاركتيرستيك. عندي تي في، عندي راديو، عندي نيوز بيبر جورنال، وهكا عندي 200 اوبسيرفاسيون. هذا لا هذا كامل 200 هذا في الاكس تاعي. اكسترن هي اللي 160. اكسترين هي 160 هذه 160. دونك لو كان ثم تحت قاعدة 40. سي سيور تكون 40. راح نفيريفي نشوف انا برنت اكس تيست شيب يقول لي 40 اكزاكتومون. ومن بعد نشوف الايكغيك راح يكون لهنا 160 ايكغيك ترين شوفوا ايكغيك الساعه كامل ايكغيك شيب فيه 200 هذا كامل فيه 200. وهنا ايكغيك ترين فيها نورمالمون 160 برنت واي ترين دوت شيب فيها 160. لتحت ايكغيك تيست راح تكون لا طاي تاعها 40 برنت واي تيست دوت شيب 40 سي اوكي. سي بون لهنا 40 فوالا. هادو هما لي دوني. دركا لي دوني تاوعي elles sont divisées. لي دوني راهم مسبليتين ولا مديفيزيين. عندي لونسومبل دونترينمون، عندي لونسومبل دو تيست. واش ندير دركا؟ ندير لو موديل، نكري ان موديل ولا نكري ان موديل
والموديل هذاك نديروا الفيتينغ باش يولي ان موديل اونتريني. ستادير كوا راح نجيب ان موديل نجيبو من لا بيبليوتيك اسكاليرن نتاع لا ريغريسيون لينيير. اسكاليرن راح نجيب ان موديل ريغريسيون لينيير، مش راح نكرييه، مش راح نامبليمونتيه باسكو واجد في اسكاليرن. في الديسونت دي غراديون راح نامبليمونتيو، راح نخدمو فيها خدمه. في هذا نكريو ان موديل، الموديل هذا نديرو له الفيتينغ، شغل ندخلو له لي دوني دونترينمون، ندخلو له اكس ترين و y ترين باش يعطينا هو ان موديل اونتريني. كي نحبو نديرو لا بريديكسيون اونتريني كي نحبو نديرو لا بريديكسيون نخدمو بلو موديل اونتريني، ما نخدموش بهذا باسكو هذا ماشي اونتريني. كي اونتريني يعطينا موديل اونتريني ندخلو لهنا دي دوني اربيترير يعطينا لا بريديكسيون. هو نعطيو له نيمبورت كوا لهنا يعطي لي في لا سورتي لا بريديكسيون. نعطي له اكس تيست لهنا يعطي لي y بريد لهنا ونكومباري y بريد مع y تيست. اوكي فهمتوا علي؟ داكور. نحي واش ندير لهنا، نمشي لا بيبليوتيك اسكاليرن ونجيب قبيله قلنا من الموديل سيلكشن هزينا ترين تيست سبليت. دركا لا، دركا كاين ان سو موديل اسمه لينيير موديل نتاع لي موديل لينيير كامل راهم في ان سو موديل اسمه لينيير موديل. هو كاين في اسكاليرن ونهز منه لينيير ريغريشن. واش ندير فروم اسكاليرن هو لينيير موديل كيما هاك import linear regression. هذه 60 كلاس، اتونسيون هذه 60 كلاس دونك اون ماجيسكول، هنا ال اون ماجيسكول linear regression. ندير اونتري سي بون. جبت دركا لا كلاس هذه لا كلاس كي انستونسيها يعني نكري ان اوبجي ابارتير دين كلاس. عندي ان كلاس في نتاع الالغوريثم نتاع لا ريغريسيون لينيير. هو l'algorithme de la régression linéaire, il est sous forme d'une classe. Voilà. علاه داروا sous forme d'une classe باش نقدر نكري بزاف دي موديل دون ميم بروغرام. لو كان ما نديروش لا فاصون تاع لي كلاس كيما هكا، لو كان ما نديروش لا كلاس كيما هكا، كي نحبوا نزيدوا ان اوبجي ما نقدروش، دونك لازم نكريو ان اوتر كود في لا كلاس نانستونسيو لا كلاس نكريو ان اوبجي. يعني كيفاه هذه في لورينتي اوبجي، يعني من لا كلاس هذه نقدر نخرج اوبجي 1. ما كانش صوت. ما كانش صون. وي سي فري. عطالي دقيقة برك، سمحوا لي دقيقة نشوف اسكو عندي. سي فري سمحوا لي دقيقة برك.